يسعد صباحكم أو مساكم أينما كنتم. أنا رفيق عادل وأنتم بتتابعوا برنامج أصل الحدوتة. يا ترى لو مصر اشترت فعلا المقاتلات الشبحية جي 20 والجي 31 إيه اللي ممكن يحصل؟ صفقة زي دي مش بس هتغير شكل القوات الجوية المصرية، لكنها هتفتح أبواب وأسئلة وطروحات كتير. من ضمن الأسئلة، ليه الصين؟ واشمعنى دلوقتي بالذات مصر عايزة تشتري المقاتلات الشبحية الصينية؟ فنجان البن التمام ويلا نعرف الحدوتة سوا. الأخبار اللي بتتكلم على المحادثات اللي بين مصر والصين لشراء المقاتلة جي 20 بقت موضوع الساعة، وأكيد كلنا عارفين وسامعين وشايفين. وعشان نفهم مع بعض القصة، الجي 20 بتعتبر من مقاتلات الجيل الخامس، يعني أعلى تكنولوجيا موجودة حاليا. وزي ما كلنا سمعنا إن مصر كان عندها اهتمام لإتمام صفقات تانية في الجي 10 والجي 31، وكلها مقاتلات شبحية إنتاج الصين. والسؤال